وينك علي ويل يحكمون، ولقيتك يا علي مفرط بالاحكام. شنو تحكم الدنيا وعرشك بساط، وشنو بجامع مقر القائد العام، وشنو عود اليتيم يكض لك الباب، اليتيم يروح يسكن دار الايتام. جا ما عادها ولا كض لك الباب، كون بصدره قنبر ساحب اقسام. شي يصير مدري فخخ البيت تحت مهرك يجوز يحط لك الغام. علي شعليك اذا بالشام جوعان، تشبع حزبك ونعلة ابو الشام. تقضي الليل تفتر وانت مسؤول، السياسي الزين كون المغرب ينام. بين الناس تخطب لا يا ابو حسين، على المفروض تخطب من ورا الجام. كثر نوق واطلع موكب وياك، وانشر على الدرب رماية سهام. ناقة مظللة وتركبها ابو حسين، وعمار بن ياسر قاعدة قدام. وخل مالك الاشتر قبلك يفوت، يقطع كون سير الشارع العام. بدولتك هم كنت تنجز مشاريع، وهم تاخذ مقابل بصمة بهام. فضة وقنبر شقد يا علم طوك، يلا تعينوا بالبيت خدام. عقيل شراد منك حتى تشويه، اخيك هاد ضمت ظهرك حزام. قبل ماكو دمج والدمجة مولاي، علي سجله سياسي مهدم الاصنام. اش عجب ولدك علي ما طلعوا ويفات، تدزهم على البحر يقضوا لهم عام. دبر لهم عذر خلهم يصيفون بحجة مشوا دورة بنشر الاسلام. علي تنطي الخبز تتلثم شبيك، كا ما كشفت وجهك للاعلام. كا ما صار بينا الصار مولاي، وظل يا هليجي وقال انا ابو الثام.